فراس ثاني لحظة عريس الموسم. أحلى حفلة توديع عزوبية لوليد فراس الريس. تكون فضيحة كثير كبيرة وعرسي بكرة. وقع بالمصيبة. لازم أنا واقع بمصيبة وما إلي غيرك. القصة كلها بلشت امبارح الصبح بلعبة تنس. بيك شي عم بتعيط؟ كم لسانك بس اللي بيشرشر عسل. 15 ثانية؟ 5 ثواني هيك بنحلها. ومين إله غير مازن sorry والمختار. كارت المختار ما بتولع أبدا. شيلوا من هالعلقة. عيش حياتك عرض طول بدنا تدفع المصاري. أنا في عندي رجال وراي. يا خيي 5000 والله رح يكتب لك فيهم حسنات. لوريس المختار، يا بتبعت لي الصورة هلا يا بكرة ما في عرس. ما تشد كثير أحسن ما ينزل لك شيء بيضة. أسرع مني. أنت أسرع واحد بالعالم، أنت بطل، أنت صاروخ، رجل فضاء. ملا علقة 2 9:45 المساء على LBCI.